54 يوم وتعبان وحقوقك تمام ولا لا؟ بس احنا هم الواقفين هم يراد لنا حقوق. شنو هي الحقوق؟ خليني احكي لك شنو هي الحقوق. اولا تنخطوا الحقوق. اثنين احنا مو فالحكي الزايد ما اقبل. كلنا ما نقبل والله. الاسرة وفلان وفلان. اذا هو لا قبيلته احسن من قبيلة، ولا عشيرته احسن من عشيرته، ولا شيخيته احسن من شيخيته. كل هذه عمي كل هاي المواضيع اطلع محترم وترجع محترم. اما غير شكل لا ما نقبل. ما نقبل. لا بالله انتم منا واحنا منكم. انتم بيناتكم شو واحد علم اسود تقبلوها؟ هسه قدامكم هسه بس احنا خاطر الوجوه الطيبة ساكتين ساكتين. لا عمي انتم كل شيء تعرفون. ما في حد والله العظيم انتم شيوخ على راسي. اسمعوا زين، اللي يغلط بعد على مصر واللي يغلط على الحكومة والله العظيم ما يلوم الا نفسه. لا يا عمي انا خادم، اقول لك انا خادم، انا خادم عمي. احنا شعب غلط عليكم هسه، غلط عليكم، احد غلط عليكم، ليش تغلطون علينا؟ تطلبونا؟ ما حد غلط عليكم، ما حد كذا عمي. تغلط على